Salam alaikum. Donc, je continue sur les procédures. J'ai expliqué dans la vidéo précédente comment déclarer une procédure. J'ai expliqué la différence entre les paramètres formels et les paramètres effectifs et la différence entre les variables globales et les variables locales. Maintenant, là, je vais expliquer la différence entre le passage par valeur et le passage par variable. D'abord, نexplique les deux notions هذوما راح نحاول نغير شويه لا بروسيدور هذه اللي كتبتها. دونك دابور مش حيبقى اسمها تيست، نبدلها نو ان بو بلو سينيفيكاتيف، نسميها دوبل. دونك نعطيها نورمالمون دو بارامتر A et B. تحسب لو دوبل تاع A وتحط لي النتيجه في B. دونك ما نحتاجش اون فاريابل انترميديير، ماشي حنديكلاي اون فاريابل لوكال. لهنايا juste normalement elle doit faire B reçoit 2 fois A. Et après, c'est bon. Après, je vais afficher le double, écrire le double de A et on affiche le B. Donc, مثلا مدلها 5 تافيشي le double de 5 et 10. نحط 2 points برك باش تجي شويه un peu plus stylé برك. Après راني في البروغرام برينسيبال تاعي، عندي اون فاريابل اسمها نسميها كيما نحب، قلنا باسكو كاينه اون ديفيرونس لي فاريابل هذوما، لي فاريابل تاع البروغرام برينسيبال ما همش نفسهم لي فاريابل اللي نحطهم كوم بارامتر لا بروسيدور. دونك نقدر نسميها ا حتى هي، كوم نقدر نسميها ال ولا ام، نقدر نسميها كيما نحب. سادير لو فات كو هذوما اسمهم ا اي بي سا نو مونبيش با دو ديكلاري اون اوتر فاريابل جلوبال اللي اسمها ا. سوف كيل فو فيغ اتونسيون برك، لازم تكونوا عم بالكم باللي حتى لو كان ديكلاري اون فاريابل بي لهنا، البي اللي نستخدمه لهنا هو البارامتر تاع البروسيدور، موش لا فاريابل جلوبال. باغ كونطخ لو كان لا بروسيدور ما جاتش عندها بارامتر اسمه بي، تولي البي هذه ترجع لا فاريابل جلوبال. دونك هذوما لي زاستيوس برك il faut faire attention فيها. De préférence يعني c'est une bonne pratique, c'est une recommandation à suivre. في les procédures ou les fonctions في les sous-programmes كل évitez au maximum d'utiliser les variables globales. اخدموا بلي بارامتر واخدموا بلي فاريابل لوكال تاع لي بروسيدور تاعك. évitez au maximum d'utiliser les variables globales داخل la procédure bien sûr. Donc les variables globales خليهم البروغرام برينسيبال برك. Donc je vais déclarer une variable هنسميها A برك. Après je vais lire A. Je vais déclarer une deuxième variable نسميها B. Et après je vais faire appel à la procédure double A B. دونك نورمالمون تحسب لي الدوبل تاع A وتحط لي النتيجه في B، ومن بعد طافيشي لي ان بتي ميساج. je compile et j'exécute، نمدلو النمرو النمبر valeur non initialisée. راهي 34 هذه راهي 34. Ah oui, parce que c'est juste un détail، mais في الحالة هذه لازم تكون البي initialisé. جو بونس باش نقدر نمدها كوم بارامتر باسكو سي ان ديتاي، باسكو لهنايا البي سي ان بارامتر درت لو باساج بار فالور، مي فيو كو ماكمش فاهمين لا ديفيرونس ا سنيفو ما بين الباساج بار فالور اي لو باساج بار فاريابل. بون اللي فاهمين نورمالمون يفهموا البروبليم وين. Vu que ماكمش فاهمين la différence ما بين le passage par valeur et le passage par variable, c'est difficile d'expliquer le problème وين. Donc juste pour faire marcher l'algorithme برك je vais mettre B reçoit 0. Après لما نexpliquer لكم la différence ما بين le passage par valeur et le passage par variable، نحكي نرجع هنا ونexpliquer وعلاه ما مشاتش. Donc je vais compiler exécuter 8. فوالا قال لي لو دوبل تاع 8 هو 16. دونك ستادير حسب بي اعطاها القيمه تاع 2 في ا وكتب لي لو دوبل تاع ا اللي هو بي. هيا نحط ان ميساج برك باش ما يبقاش الكورسور يسينيالي وحده. اي سيزير اون فالور.
دونك نقرا قيمه من بعد ندير ابل لا بروسيدور دوبل. ماتنون لو كان لو ميساج هذا او ليو ما نافيشيه داخل لا بروسيدور نافيشيه في البروغرام برينسيبال. حاب نافيشيه هنايا في الالغوريثم تاعي هنا بعد ما نحسب لو دوبل باسكو اون برينسيپ مديت دو بارامتر لا بروسيدور تاعي اون برينسيپ تضرب لي ا في 2 وتحط لي القيمه في بي. دونك لهنا راح ندير اكرير ونحط لو ميم ميساج نقول le double de A et B. Je compile, il y a un problème. Il y a une compilation. ناقصة point virgule برك. نحط القيمة 9 مثلا. راح تقول لي le double de 9 est 18 ومن بعد تقول لي le double de 9 est 0. Donc je pense que لا كان تبعتوا مليح راكم بديتوا تشوفوا البروبليم ديجا. لهنا افيشا لي دوبل تاع ا هو البي اللي هي فاريابل لوكال، ولهنا افيشا لي الدوبل تاع ا اللي هي البي اللي هي فاريابل جلوبال. سوف كو à la sortie من لا فونكسيون ميم سي البي مديتها بارامتر هنا راهي قردات القيمه تاعها القديمه، ما داتش القيمه جديده اللي مديتها لها في لا بروسيدور. سيتادير لما تمدوا ان بارامتر اون بروسيدور وانتم حابين تغيروا القيمه تاعو لو بارامتر هذاك ماهوش راح يتغير بالطريقه هذه، مش راح يتغير باسكو هنايا درنا سكون ابل لو باساج بار فالور. لو باساج بار فالور واش هي؟ معناتها مدينا لا بروسيدور دي فالور تستخدمهم تخدم بيهم برك بس ما ترجعهم لناش. يعني القيمه تاع بي اللي راح تاخذها لا بروسيدور هذه لما ندير لها ابار راح تاخذ القيمه تاع بي اللي تساوي 0. لما تكمل لا بروسيدور لما تكمل ليكزيكسيون تاع البروسيدور القيمه تاع بي راح تقعد 0 بعد ماهيش راح تتبدل. علاه باسكو درنا سكون ابل لو باساج بار فالور. يعني لهنا راح نهزو اون كوبي على ا و اون كوبي على بي نحطوهم في لي بارامتر تاع لا بروسيدور، راح تخدم لا بروسيدور كي تكمل لي فاريابل هذوما راح يغارديو القيمه تاعهم القديمه. اي دايوغ سي بور سا قبيل لما كانت البي ماهيش انيسياليزي لما حاولنا نهزو القيمه تاعها صرا ان بروبليم باسكو لما نديرو باساج بار فالور لا بروسيدور راح تدي القيم برك ماهيش راح تدي لي فاريابل كاملين، راح تدي القيمه تاعها وتحطها في لي فاريابل تحطها في لي بارامتر تاعها تحطها في لي فاريابل لوكال تاعها نقدروا نقول. دونك pour permettre maintenant à la procédure parce que حنا واش حابين نديرو لهنا حابين نحسبوا دوبل تاع ونحطوه في بي، حابين البي هذا يتبدل. pour permettre à la procédure de changer les paramètres تاعها باش نخليو لا بروسيدور تقدر تبدل لي بارامتر تاعها لهنا راح نديرو لازم باساج بار فاريابل. يعني او ليو ما نحطو ا اي بي دو تيب اون دي نحطوه دو تيب اون دي نورمال. ابري بور لو بي راح نحطو فار بي دو تيب اون دي. دونك هنا قلنا لما ما نحطوش فار هذا يسمى باساج بار فالور، لما ما نحطوش فار تسمى باساج بار فالور برك، يعني حنا ناخذوا القيمه تاع ا مش راح ناخذوا لا فاريابل ا نفسها. باغ كونطخ لهنا راح نهزوا لا فاريابل كامله مش راح نهزوا القيمه تاعها برك. صادر اي تغيير على البي هذا il sera projeté راح يتم اسقاطه على لو بارامتر اللي مديته في بلاصه البي لها. راح نعاود نيكزيكوتي لو بروغرام. دونك نحط قيمه 12 نشوفوا هنا باللي داخل لا بروسيدور يافيشي بلي الدوبل تاع 12 هي 24 وخارج لا بروسيدور ثاني يافيشي بلي الدوبل تاع 12 هي 24 باسكو ابحنا البروسيدور انها تبدل لي بارامتر تاعها. لهنا ثاني il faut faire attention سي با باسكو لا فاريابل اسمها بي نقدر نسميها سي نورمال، نقدر نحيها الانيسياليزاسيون هذه درك باسكو قاعد ندير في باساج بار فاريابل نمد هنا سي كوم بارامتر ولو سي هذا راح يتبدل. دونك نقدر هنا نافيشي لو دوبل دو ا لو كان نخليها بي راح يقول لي اون فاريابل انكوني باسكو البي سي اون فاريابل لوكال في لا بروسيدور دونك ما يعرفهاش البروغرام برينسيبال. باغ كونطخ لهنا نحط سي لو سي هذا راح يتبدل ستادير مدينا سي كوم بارامتر في بلاصه البي دونك اي شونجمون يتم على البي داخل لا بروسيدور راح يتم اسقاطه على سي في النهايه تاع لا بروسيدور. جو كومبيل جيكزيكوت نمد قيمه فوالا 190 في البي
و190 في السي تاعي. باغ كونطخ لو كان نحي الفار هذيا ديجا راح يرجع لي البروبليم تاع قبيل، باسكو السي ماهيش انيسياليزي، السي ما عندهاش قيمه، دونك ما نقدرش نمدها كوم، ما نقدرش ندير بها باساج باغ فالور. كي ندير باساج باغ فالور لازم نمد قيمه، ما لازمش نمد اون فاريابل كي ني با انيسياليزي. دونك نقدر انيسياليزي السي بنيمبورت كيل فالور، نحط اي قيمه. القيمه هذه اللي حطيتها درك راح تبقى نفسها في لا سورتي من لا بروسيدور. جو كومبيل جيكزيكوت 85 فوالا، السي حطيتو 5 يبقى 5، alors que البي داخل البروسيدور تحول ل 170. دونك جيسبر كي راهي مفهومه مليح لا ديفيرونس انتر لو باساج باغ فالور اي لو باساج باغ فاريابل. باسكو لو كان ما تفهموهاش هذه تقدروا ديكلاريو دي بروسيدور اللي في بالكم يخدموا خدمه، alors que الخدمه هذيك راهم يخدموا فيها اون لوكال، والخدمه هذيك اللي با du tout projeté sur les paramètres تاع البروغرام برينسيبال. دونك لهنايا il faut faire attention لما تحبوا تخدموا بأون فاريابل سون موديفي سا فالور، يعني تخليو نفس القيمه تاعها القديمه وبيان ميم تموديفيو القيمه تاعها في لا سورتي ترجع القيمه تاعها القديمه، هنا نديروا باساج باغ فالور. لما تحبوا عندكم اون فاريابل حابينها على ليسو دو ليكزيكسيون دون بروسيدور تتبدل القيمه تاعها، لهنا لما ديكلاريو لي بارامتر فورمال تاعك من بعد ديروا باساج باغ فاريابل. دونك جيسبر كو لا نوسيون هذه راهي كلير. جو في اريتي لا فيديو لهنايا، في لا بروشين فيديو ان شاء الله راح نحكي لكم على لي فونكسيون.